دوي دوي مزيان دوي. عندك الحجر. عندك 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 راه مسطح، راه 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 ليه راه. الهيل هيك الهيل. عندك الضوء يا معلم، عندك الضوء. طلع الفوق، طلع الفوق، طلع الفوق. طيح الضوء الصحفي، طيح الضوء، طيح طيح. هادي دخلني، هادي هادي وراك. حلا هاي. حل الباب. انا سي فؤاد وين؟ الو، راه معنا سيد واحد، راه كلشي حنا في هذيك القصبة هنايا كاين شي تدخل، هذوك اللي ضربوا ديك اللي رشقوا هذيك بالحجارة. سيد واحد راه كلشي مرونه هنايا، حنا مازال لا مازال ما عرفنا شكون هذا. هذا غالبا يكون داك بازيكار واقيلا، غالبا داك بازيكار غالبا. حل الباب، حل الباب ولا نفرعها. بديت ليك كضرني صاحبي. حل الباب. شداك. ماشي ماشي ما نفرحش، نشوف المسيح. حل الباب. منتصف الليل حوالي ساعتين في إطار هذه الاحتفالات ديال السنة الجديدة. على العموم الحالة على مستوى ولاية أنفاس وبالخصوص مدينة فاس فهي عادية جدا من حيث الوقائع أو من حيث الأحداث، لا تخرج عن المألوف، وإن كانت تقل شيئا ما عن الأيام العادية. جميع القضايا التي تدخلت فيها مصالح الأمن فهي من قبيل السكر العلني أو إلحاق خسائر مادية أو تبادل العنف، حوادث عادية ليست بالخطيرة، ليست هناك ضرب وجرح خطير أو استعمال الأسلحة البيضاء. كذلك الإيقافات شملت الأشخاص اللي هم مبحوث عليهم، والمحجوزات ديال المخدرات، ومحجوزات ديال بعض الأشياء اللي هي تدخل من صميم أو من قبيل التهريب أو المضرة بالصحة أو غير صالحة للاستعمال. كذلك كما لاحظتوا أن التغطية الأمنية شملت جميع المناطق، جميع المحاور، حتى الأحياء الشعبية، واطلعتوا عن قرب عن التدابير الأمنية وعلى طريقة الاشتغال ديال المصالح الأمنية اللي واكبتوها. لحدود الساعة بدات مجموعة ديال الأماكن اللي فيها الاحتفالات تنهي الاحتفالات ديالها، والمصالح الأمنية تتواكب هذه العملية ديال التفرق وديال المغادرة. في جميع المناطق، سواء داخل الاسوار، خارج الاسوار، في المدينة الجديده، في المحيط ديالها، في المداخل ديال المدينه. الان المصالح الامنية غتبقى مستمرة في العمل ديالها الى حين اعطاء تعليمات في الموضوع، وشكرا لكم.